بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه الخريطة اللي كتشوفوا قدامكم، شوفوا، هذه خريطة العالم. هذه هنا United States of America، هذه الولايات المتحدة الأمريكية. وهاد الصفر اللي كتشوفوا هنايا، ها هما، انا كندوز عليها مرة كنمشي لها كترجع حمراء. هادو الطياير اللي كاينين في السماء دابا مباشرة، في السماء الولايات المتحدة الأمريكية. كل طيارة كتشوفها، شوف هادشي كله. غنصغر الخريطة، زيد نزومي. هاد الطيار كلهم دابا دابا راهم في السماء. غنمشي جهة اوروبا، نمشي جهة قاطعين البحر. شو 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 اللي كيبان بحال الدبان، هادو طياير دابا قاطعين كلهم، شي ماشي لهاد الجهة، شي لهاد الجهة. فاحنا نجيو مثلا المغرب ها هو، ها الجزائر، ها ليبيا فيها طيارة وحدة. نشوفوا اوروبا، نشوفوا مثلا هنايا هذه فرنسا، هذه بلجيكا، بريطانيا. صباح راهم عاد كيجيو كيهبطوا، يبانو كتار. نطلع بحال هكا لهنايا. هادو اسبانيا، راه دابا فوقاش؟ جوج وثلث ديال الليل دابا. الطيار كلهم، شوف، ماشيين للشرق، دايرين الصف. شوف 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 شوف، شوف هنايا كلشي جاي من اوروبا لهنايا، ياك؟ ها الغرائب والعجائب اللي غتشوفوا، هاد السلسلة ديال الطياير فين ماشيين. شوف، الا شفتو هنايا كتشوفوا سوريا ما عليها حتى شي طيارة هنايا، لحقاش الحظر الطيران ديال سوريا، ما كاينش طيار. شوف، كيحاولوا ما امكن يتفاداو سوريا، كيدوزو من الفوق ويدوزو من التحت. وشوفوا هاد الدولة اللي هنا، عارفين هايا الدولة اللي هنايا تحت لبنان والجنب ديال الاردن. الاردن فيها شي طياير؟ شوف هاد الدولة هادي اللي تحت لبنان، شوف واش فيها شي طيارة ولا لا. ها انا نكبرها لكم، شوفوا معايا الفراغ التام. شوف، ها شفتوها هنايا، هاد الدولة هادي ما فيها ولا طيارة وحدة في السماء، ولا طيارة وحدة في السماء. اش كيديروا الطياير؟ كيجيو بحال هكا، ها هما هابطين وطالعين، جاية من هنايا تدور من هنا وتمشي. ها هي ماشية. المهم ما يدوزوش بحال هكا، ما يقدروش يدوزو، عليها الحظر على الطيران، ما يقدروش يدوروا حتى وحدها. شوف دابا الطياير، هانتوما كتشوفوهم قدام عينيكم. ها انا نكبرها مزيان. حتى طيارة لا في الشمال لا في الجنوب لا في الوسط. والمطار ديالهم الكبير كاين هنايا في هذه النقطة هذه، هذه هي المطار الكبير ديالهم في العاصمه، ما فيه حتى طيارة وحده طايره في السماء. نزيد نصغر، نشوف فين الطيار كيمشيو. هما دايرين الصف، ها شي طالع شي هواد، الصف باش يتجنبوها. كيدوزو من هنايا على الاسكندريه، على مصر، ويهودوا الصحراء سيناء ويدوروا ويمشيو لهاد الجهة. علاش؟ لحقاش كاين الحظر، الحظر على الطيران. الحقيقة كنشوفها، سمعتها، بغيت نتاكد منها، لحقاش الصواريخ ديال اليمن كيجيو لهنايا، وكاين وعد منهم باش يوقفوا الطيران، الحظر، يوقفوا الطيران، ما يطير حتى طيران. كيديروا يعني كيضربوا الصواريخ فرط صوتيه. جات وفعلا شفناها حققات سميتو كما حققتها على الموانئ هنا. وهذا الشيء من شحال هذه. علاش؟ لحقاش داروا الحصار في البحر الاحمر هنايا، داروا الحصار عليه. دابا داروا الحصار الجوي، والحصار الجوي كنشوفوه فعلا ناجح. طياير ما كاينينش، ما كاينه حتى طيارة تماها، الفراغ التام. الاردن فيها شوية الطيار، ها هما هنايا. هاد البلاد هذه ما فيها حتى وحده. ايوا كما عارفين لبنان شي شوية وحده في الجنب هنايا. سوريا حتى وحده، سوريا حتى وحده، شفتوها. العراق دابا بداو كيمشيو فيها، ها العراق، الطياير دايزين كيديروا ها هو، يدوروا من هاد الجهة يدوروا. المهم ما يدخلوش لهاد البلاد هادي، البلاد ما داخلينش ليها. شوفوا، ها انا نصغرهم عاود، ندير ال zoom. شوف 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 الفيضان في الرجع ما بين اوروبا واسيا، طالعين من الشمال هو دينها بحال هكا يضربوا منا، واللي غاديين جهة اسيا الجنوبية عاود كيهبطوا من التحت، من التحت. ها هما، شتي القافلة الطيار هنايا، ها هنايا، ها هما ماشيين. ها شوف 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 شوف، ها شوف، شفتي شحال كيدوروا على كيمشي ماشيين فوق البحر الاحمر. ها لهنايا ماشيين، وهنايا وهنايا ماشيين. ها انا نزيد نصغر، شوف السرب ديال كانها الطيور في السماء، كان الحمام كتار من داكشي. شوف شوف، المهم يدوزو من هنا ويدوزو من هنا ويخليو هاد البلاصة فارغه، سوريا وهاد البلاد هادي ولبنان، لا حقاش الامان ما كاينش، والصواريخ ديال اليمن كيجيو من هنايا. حتى لهنايا وقفوا حركة الطيران. شوف شوف الطيار كلهم، شي ماشي شي راجع، العالم كله كتشوفهم قدامكم. وبالحق ما كيدوزوش هذه المنطقة، خوات خوف من الصواريخ، شركات الطيران ما بغاوش يدوزو من تما. ليبيا نسبيا حتى هي ما عندهاش الطيارات تما، شي حاجة بحال هكا، جوج طيار ولا ثلاثة دايرين هنايا. السودان والو. مصر شوف دايت عليها، لحقاش كاين نسبيا كاين الامان تما، كاين الامان تما. ها تا راه تشوف، تا راهم مع راسكم. شوف اوروبا عامرة طيار اللي دابا الا هاد المنطقه، هاد البلاد هادي قلنا لكم خوات من الطائرات. ونرجعو نشوفو تعجب هادشي كله في السما دابا. يلا ها الطياير، شكون اللي يقدر فيكم يحسبهم؟ يلا حسبوهم هاد الطيار هادو. شوف الشتا د الطياير، ما اكثر من نقاط الشتا. شوف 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 هنايا، شوف امريكا فيها بزاف، هذه الولايات المتحدة الامريكية هذه فيها بزاف، وهادو كلهم قطع الاطلنطيك، وهذه على اوروبا ماشيين للشرق، وهادو ماشيين. حنا وصلنا لجهة امريكا عاد من الجهة الاخرى، وهذه اسيا، وهذه افريقيا فيها شوية حتى هي الطياير، وامريكا الجنوبية شوية الطيار. المهم الزحام كله ماشي هنايا كيف تفاداو ذاك المنطقه. هذا هو الفيديو ديال اليوم. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.